أهلا بيكم في حلقة جديدة من بودكاست خطواتي. عنوان حلقتنا النهاردة: أعيش ليه؟ سؤال كتير بيسأله لنفسه: هو أنا عايش ليه؟ إيه لازمتي في الحياة؟ السؤال ده أكتر ناس بتفكر فيه هما المكتئبين واللي بيفكروا في الانتحار. بيسألوا نفسهم السؤال ده كل يوم: أعيش ليه ولمين؟ أنا النهاردة مش هتكلم لا عن أسباب الانتحار ولا أسباب الاكتئاب. أنا النهاردة هعمل معاكم حاجة هتساعد الإنسان الطبيعي، مش لازم تكون عندك اكتئاب أو بتفكر في الانتحار. كلنا بنمر بضغوطات وكل يوم بنقول هو احنا عايشين ليه. قبل ما أقول لكم احنا هنعمل ايه، تعالوا نسمع الخبرة الحياتية اللي ساعدتني أوصل لكم الفكرة اللي أنا عايزة أقولها لكم. كانت في بنوتة جميلة شاطرة ناجحة متألقة دايما في حياتها. في يوم حصل بينها وبين واحد إعجاب، اتجوزوا، جابوا أولاد حلوين والحياة ماشية. ولكن مع الوقت الحياة تقلت عليها من ضغوطات الحياة نفسها، شغل، مسؤولية البيت، مسؤولية الأولاد، ضغوطات من شريك الحياة نفسه. قعدت مع نفسها وقالت أنا تعبت، أنا مش قادرة. اتكلمت مع شريك حياتها وقالت له احنا محتاجين ان احنا نوزن الأمور شوية، أنا تعبت، حاسة ان في ضغوطات كتيرة عليا، مش قادرة. قابلها شريك حياتها وقال لها بصي انت مقفرة وكل الستات شايلة وعادي واللي انت فيه ده طبيعي. ما جابش معاها فايدة. قالت له احنا متجوزين، الجواز ده مسؤولية بين اتنين، مينفعش واحد بس اللي يمسك المسؤولية كلها. طبعا ما لقيتش اي استجابة منه. فابتدت الضغوطات زي ما هي، واحساسها بالخذلان منه ان هو مش عايز يشيل معاها الشيلة تعبتها اكتر، وصابت باكتئاب. هي كانت شاطرة، راحت لدكتور نفساني، اتكلمت معاه. الدكتور قال لها ان انت عندك اكتئاب وداخل على الاكتئاب الحاد. عطاها علاج دوائي وعرض عليها ان في دكاترة متخصصة في السلوك المعرفي، لان الاكتئاب مش بس علاجه دوائي. الدوائي بيشتغل على الكيمياء بتاعت الدماغ، في علاج تاني بيبقى حاجات احنا بنعملها يعني ان هم عندهم الاكتئاب بيعملوها عشان يخففوا حدة الاكتئاب على المستوى الحي، لان العلاج وحده مش كفاية. فوداها لحد تخصص سلوكي معرفي، برضه ابتدت تشتغل معاه. هي ما سكتتش، هي كانت دايما حاطة عيالها قدامها، فقالت لا أنا لازم أشتغل على نفسي، لأن أنا مش هسيب نفسي للاكتئاب، لأنها شافت ناس كتير الاكتئاب بيوصلهم لحاجات هي مش حابة توصلها. الأول هي ابتدت تقرأ عن الاكتئاب وعايزة تفهم هو الاكتئاب ايه، لأن في ناس كانت طالعة تقولك إن الاكتئاب هو قلة إيمان، أنت متعرفش ربنا. فابتدت تقرأ، وصلت لأن الاكتئاب هو عبارة عن كومبو من حاجات كتيرة. يعني أول حاجة إن الكيمياء بتاعت الدماغ أو النقلات العصبية اللي مسؤولة عن الحالات المزاجية بيبقى فيها خلل، وبعض التغيرات الهرمونية. في حاجة بيبقى فيه هرمونات أو كيمياء في الدماغ كده بتبقى فيها خلل، ده أول عامل. في عوامل زي إن يكون في العيلة عندهم اكتئاب. أنا ما كنتش عارفة الموضوع ده، بس عرفت إن الاكتئاب ممكن يبقى وراثة. قال لك كمان ضغوطات الحياة اللي احنا فيها والتعرض ليها، احنا شبه يوميا بنتعرض لكمية ضغوطات غير طبيعية، فدي بتعمل بتزود خطر الإصابة بالاكتئاب. كمان إن في سمات في الشخصية، سمات الشخصية اللي هي إيه؟ يعني مثلا هو اتربى عدم ثقة في نفسه، شخص اتربى على التشاؤم، شخص مثلا حساس قوي، أقل كلمة تهزه. كل الخليط ده عرفت إن ده بيسبب الاكتئاب. هي كانت فاكرة إن هي آآ مثلًا إيه، إن هي ما تعرفش ربنا زي ما ناس كتير طالعة بتقول، لأ، الكلام ده مش مضبوط، هو بيبقى خليط من كل ده. أول ما ابتدت تفهم القصة، ابتدت تعمل حاجات لذيذة. أول حاجة طبعت صورة ليها هي ولأولادها وحطِّتها في الشقة، صورة كبيرة جدًا الحجم، حطِّتها دايمًا قدامها، حطِّت منها على باب التلاجة،
حطت قدام مكتبها، في عربيتها، على موبايلها، كانت دايما الصورة دي في كل حتة هي موجودة فيها. عملت أجندة سمتها أجندة الامتنان، أجندة أو نوتة الامتنان. كانت كل يوم الصبح تصحى بدري نص ساعة وتقعد تقول: أنا عندي بيت، عندي عيلة حلوة، عندي صحاب، عندي وطن، عايشة في وطن مستقر مش مشتتة، عندي عيال محتاجيني، عندي شغل، عندي صحة. كل يوم كانت بتقول لنفسها الجمل دي. كانت قبل ما تنام تكتب الحاجات الحلوة بس اللي حصلت في حياتها، إن هي ضحكت لحد، ابتسمت له، ساعدت حد، شالت له الشنطة، طبطبت على واحدة صاحبتها. ابتدت كل يوم تقول لنفسها الجملة بتاعت الصبح دول، يعني الامتنان على اللي هي موجودة فيه واللي حواليها، وبالليل تكتب الحاجات الحلوة اللي حصلت في حياتها. ومع الوقت ابتدت تبقى أحسن وتتحسن، لدرجة إن موضوع الاكتئاب قل جدا جدا في حياتها، لأنها كانت شايفة إن في هدف هي عايشاه. طيب، هو إيه اللي عملته ده؟ اللي عملته ده اسمه الحديث الإيجابي مع النفس. يعني لما أنت تقعد تكلم عقلك كتير في حاجات معينة، بيأثر على صحتك وبيأثر بقوة. يعني هديكم مثل: لو أنت النهاردة جيت لعيل صغير ابتديت تقول له كل يوم: ده أنت فاشل، مش هتيجي قدام، أنت عمرك ما هتبقى كذا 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 كذا، الولد أوتوماتيك هيبقى فاشل. جيت كل يوم تقول لطفل تاني: أنت شاطر، أنت جدع، أنا واثق فيك، أنا تديله إيجابية، الولد ده هيبقى جدع وشاطر وواثق من نفسه. العقل ليه تأثير جامد على الصحة، وده بيبان. يعني في أمراض بتيجي أصلا نتيجة إن الإنسان مرهق نفسيا وهو أصلا عضويا ما عندوش حاجة. فقالك إن الأفكار الإيجابية بتحسن الصحة، بتقلل من التوتر، بتساعدك إن أنت تتشفي. يعني أنا مرة سمعت دكتور مجدي يعقوب قال إن في واحد كان عنده مشاكل في القلب، وقال له إن أنت محتاج تنزل المستشفى ولازم تقعد معانا. وده كان راجل بسيط عايش في أسوان وعنده أرض. فقال له: لأ طبعًا، أنا لو قعدت هاموت، يعني المجهود غلط عليه. فقال له: لأ لازم تقعد. فقال له: لأ أنا ما أقدرش. فقال له: خلاص أنت حُر. وبيقول لك إن هو كان ماسك أوي إن هو خايف على أرضه، وإن هو لو ساب أرضه هتُقع. قال لك قعد 3، 4 سنين ورجع له تاني ولقاه كويس. فقال إن أحيانًا أنت لمّا بيكون عندك هدف في الحياة متمسك بيه، مش هيجرى لك حاجة. يعني بتبقى أقوى وأحسن. يعني أنت لمّا تبقى مقتنع إن أنا هابقى أحسن، هتبقى أحسن. لو أنت مقتنع إن أنت هتبقى فاشل، هتبقى فاشل. ودي النقطة التانية اللي عايزة أروح لها، إن أحيانًا بيبقى حوالينا ناس بتجيب لنا طاقة سلبية، سواء أهل بقى، صحاب، شريك حياة، بيقعد يدينا طاقة سلبية ويدوس علينا جامد، جامد، جامد. فبنحبس نفسنا وسطيهم وبنضطر نتعامل معاهم وبيأثّروا علينا أوي، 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 أوي. فعمرك ما هتيجي قدّام، بالعكس الاكتئاب هيزيد وحياتك هتبقى أسوأ. الحل هنا إن أنت تبعد عن الشخصيات دي، وما تقوليش ما ينفعش. ما هو أنت دلوقتي يا تكسب نفسك وتهرب، يا تخسر نفسك وتقعد معاهم. دي المعلومة اللي لازم تعرفها. كمان مش أي حد يقول لك أنت عندك مشكلة هو هدفه إن هو عايز يكسرك. هو في نوعين من البشر: في ناس بتقول لك أنت عندك مشكلة كذا وكذا وكذا، هي عشان عايزاك تبقى أحسن وعايزاك تخلّي بالك، لإن أحيانًا إحنا مش بنبقى شايفين الصورة كاملة. في ناس تانية بتكسرك بالمشاكل اللي عندك، أنت فيك وفيك وفيك وعمرك ما هتيجي قدّام. فأنت شخصيتك من جوّه هي اللي تقدر تفرّق ما بين اللي عايز يخلّيني أحسن وعايزني أشتغل على نقاط ضعفي، واللي عايز يخلّيني أسوأ ويزُقّني ويموّتني، لإن هنا بيبقى عايز يأذيك بأي طريقة. طَب أنا ما عملتلوش حاجة، يأذيني ليه؟ هاقول لك بيأذيك ليه، ودي موجودة برضه في علم النفس. أنت إنسان جميل زي صاحبتنا المتفائلة الشاطرة اللي كانت ناجحة، هي كانت راضية بحياتها على فكرة، بس كتر الضغوطات تعبتها. ف فييجي حد يأذيها ويقول لها: أنتِ فاشلة، أنتِ فيكِ وفيكِ وفيكِ. طَب هو عمل كده ليه؟
هقول لك هو عمل كده ليه. هو شاف واحدة مستقرة نفسيا، ناجحة، شاطرة، مبسوطة باللي عندها، راضية. فانت كده لعبت في نواقصي. دي هي شطارتها ونجاحها وفرحتها وضحكتها، مع ان هي ممكن ما تكونش اذت اي حد، او انت ما تكونش اذيت اي حد، وتلاقيه بيحاربك او بيضايقك. هو انت فيك حاجة، او فيك استقرار، فيك حاجة طلعت نقصه، هتفضحه. عارف انت هتفضح نقصي؟ يعني الشطارة هتفضح الخايب، الانسان المستقر نفسيا هتفضح اكتئابي وعقدي. فيبتدي بقى ايه، لا هو انت تبقى مبسوط وانا مكتئبة، ده انا هجيبك معايا. فلازم برضو تفصل وتفهم ان العيب مش في شخصك. لما تلاقي ناس بتحاربك وبتأذيك، ومش عشان انت وحش، هما اللي عندهم عقد نقص، هما وجودك بيحاربهم من غير ما تبذل اي مجهود. فانت حلك تكسب نفسك وتبعد عنهم. خلي بالك ان موضوع الاكتئاب موجود في كل واحد فينا، عنده نوع من انواع الاكتئاب وعنده نسبة من الاكتئاب، والموضوع مش بعيد. انا مش بقول بس للناس اللي عندها اكتئاب، الناس العاديين اللي هي ممكن تكون شايفة ان هي ما عندهاش اكتئاب، احنا عندنا بنسبة اكتئاب. بس الفكرة ان انا لازم احارب الاكتئاب، احارب الناس اللي بتأذيني، ابعد. ما تقوليش ما عنديش، لان اللي بينتحر بيقولك انا ما فيش حد ساعدني. هو المفروض ان انت اللي تساعد نفسك الاول، انت اللي تكون مصدر قوتك. ودايما دي بقولها اي انسان، ست، راجل، عيل، انت مصدر قوتك. ربنا خلق كل واحد فينا عنده مصدر قوة، عنده قوة. لو انت سلمت نفسك لل... للي حواليك والكلام السلبي والضغوطات، هتقع وهتكتئب جامد، وممكن توصل لحاجات لا، ما ينفعش نوصل لها، ما ينفعش، ما ينفعش. في حلول ياما. ابعد، اعمل صداقات جديدة، شوف ناس جديدة، اعمل هواية جديدة، اشغل نفسك بأي حاجة، افحت نفسك، اشغلها طول ما انت قاعد، وما تشغلهاش بحاجات سلبية، شغلها بحاجات تبنيك. فشلت، جرب مرة واتنين ومية لغاية آخر لحظة في عمرك اللي ربنا يكررها. ربنا يوم ما ولدك هو عارف امتى يوم ميعادك. فانت مش مطلوب منك تنهي حياتك عشان خاطر مشاكل او ضغوطات. انت مطلوب منك تفضل تحارب وما تقولش تعبت. دلوقتي عندنا ميزات كتير حوالينا، زي ما في سلبيات كتير حوالينا. في ميزات تخليك احسن، تطلع من ضغوطات حياتك، في تخصصين نفسيين يساعدوك، في دلوقتي كل حاجة مباحة ومتاحة ان انا بقى احسن. بس احنا اللي بنرفض نساعد نفسينا. خلي بالك لو انت ما ساعدتش نفسك مش هتلاقي حد يساعدك. خدوا قصة صاحبتنا دي، ان هي قدرت تطلع من الاكتئاب. هي كانت باصة لعيالها وكانت حطاهم قدامها. حتى لو انت ما عندكش عيال، بس انت ليك لازمة في الحياة، ليك هدف، انت قوة. حب نفسك، ربنا خلقنا لسبب، احنا اسباب لبعض. انت ممكن تكون عايش عشان اللي حواليك، حتى لو نفر واحد. انت عايش عشان تضحك الصبح في وش ناس تقول لهم صباح الخير. انت موجود عشان تطبطب على حد محتاج. انت موجود عشان تخلص لحد ورق هو مش عارف يعمل ايه. انت موجود، انت موجود للازمة. لكن ما تقررش تنهي حياتك عشان اسباب ممكن تتعالج، ممكن تتحل. في ارقام تليفون هحطها مع البوست بتاع الحلقة. في موقع اسمه شيزلونج، ده برضو مليان قصص، ومتهيألي ممكن تكلم فيه دكتورين، دكاترة نفسيين متخصصين نفسيين. في كمان دكاترة متخصصة في السلوك المعرفي. كل دول هحطها لكم في اللينك بتاعت الحلقة. بس انا بطلبه منك ما تسلمش نفسك لا لفكرة الاكتئاب ولا فكرة الانتحار، لان انا شايفة الموضوع انتشر جدا، والموضوع معدي جدا. فحياتك مهمة، انت ليك دور، مش مشكلة الناس شايفين ايه، المهم انت حب نفسك واعرف ان ربنا خلقك لسبب.